السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى يوصلكم هذا الفيديو وانتم في أحسن الأحوال. الفنانة ماريا نديم كتعبر عن تجربتها الأمومة لأول مرة، وهي كتعيش أجمل لحظات مع الطفل ديالها. الله يرزق كل محروم. نخليكم مع ماريا وشنو قالت، تابعوا الفيديو حتى الآخر. بزاف بزاف، عرفت راسي غبرت عليكم، mais c'est pas évident. كيما تعرفوا ما عنديش الوقت لراسي، ما عنديش الوقت باش نعك راسي، ما عنديش الوقت باش ندير les courses. La douche لا بغيت ندخل ليها خصني نضرب ليها 100,000 حساب في النهار باش نقدر ندخل لديك 15 دقيقة د la douche. المهم توحشتكم، اللي خطيكم عليا. شكرا بزاف على les messages ديالكم، على هضرتكم الزوينه، على دعواتكم وحيت باركتوا ليا. وش نقول لكم، انا فرحانة بزاف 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 بزاف، تنحمد الله ونشكرو لا يحرم شي واحد من هاد النعمه. Je profite و كنرتاح، لا ما كنرتاحش، المهم je profite au max de mon bébé. ما نرجع نخدم وصافي، هادشي اللي كاين. ما عرفت ما نقول لكم. المهم داكشي زوين، داكشي زوين زوين بزاف.